C'est pas une baleine, c'est un cachalot. Cachalot, c'est la famille de la baleine. C'est la famille de la baleine. اه نعم، بحر ابيض متوسط سخون. Il est pas vraiment chaud. هادو يعيشوا في l'océan Atlantique, Pacifique, c'est-à-dire Pacifique, l'océan Atlantique كبير, c'est des vastes océans. Tu as vu؟ ميدان en face stade بولوغين، ومن بعد جاو باش يخرجوها، خرجوها جوايه 2 نتاع الصباح. الرمل الحماية ربطتها، بدات تكركر فيها حتى وين جابوها صباح لهنا حصلت لهم. مرميله مرميله خرجت وبدات تمشي ليدان، جبدوها لتما ولاد ليدان. صاحبي هذايا قال لي يا ودي انا نشوف baleine، قلت له يا ودي هذه جاب لي ربي ماشي baleine، انا كذبتك. فا ما قاعد نشوفها هكذا، قلت له او ما بين الحقيقة والخيال baleine في هذه البلاصة يا فا. وهذه جاب لي ربي دخلت واحد 4 هاك فا، من 4 حتى ل8 هذاك كركرها الماء هاك فاهم، حتى الليدان. ما قال لي فلوك هكذا من حبوا يجيبوها هاك فاهم، قطعت لهم الحبيله ما باش كاش لحقت لهنا، المهم يحرقوها هذه ولا دوا ال jardin d'essai ياخذ اسبوع ونموراكلو هذا ما يعطيكم الصحة.